على خير وصحة وعافية إن شاء الله، ودائما مع قناة أم ريماس ومستمرين. واليوم غادي نديرو واحد البسبوسة اللي غادي نخدموها بالكريمة ديال الحامض. بالنسبة للمقادير غادي نبداو على بركة الله. عندنا 3 ديال أكياس الخميرة الحلوة، 4 ديال البيضات، كاس ديال سنيدة العنبة، كاس ديال الزيت، كاس ديال الليمون معصر، كاس ديال الطحين، 2 كيسان ديال السميده رقيقه، قشور حامضه. نبداو بسم الله على بركه الله. غنخفقوا البيض، غادي نضيفوا كذلك كاس ديال السنيده، غادي نضيف كاس ديال الزيت. وحنا مستمرين في التحراك، وكان كيف سبق لي قلت لكم دائما كنبداو بالسوائل. غادي نضيف كاس ديال الليمون، غنضيف قشور حامضه، غنضيفو قبصه ديال الملحه، غنضيفو السميده ديالنا، غادي نضيفو الخمير ديالنا، غنضيفو كاس ديال الطحين. الطاوه ديالنا اللي سبق لي دهنتها بالزبده ودرت عليها السميده وحيدت الفائض، والان غادي نضيف الخليط للطاوه، غادي ندخلها للفرن على الفرن اللي سبق لي شعلته، خاص يكون سخون. كنديرها دائما الفوق حتى كتاخد الطياب ديالها، ومن بعد كنهبطها لتحت.
القهوه ديالنا دائما تندير تحت منها مقلاة باش ما كتحرقش لينا من تحت، ونتلاقاو من بعد. ديال الليمون ونص كاس ديال السنيده، كنضيفوا كاس ديال الليمون في كاسرونه، كنضيفوا عليه نص كاس ديال السنيده، كيكون حتى كيتخلطوا مزيان. كنضيفوهم فوق نار ونخلطوا بحال هكا حتى لدرجه حتى كيبدا يتجمع لينا. كنستمروا في التحراك حتى كيغلي لينا السيرو وكيبدا يتجمع، وديك الساعه تيكون راه موجود. من بعد ما خيدنا البسبوسه ديالنا من الفرن كيف جات على هذا الشكل هذا، صافي خدات الطياب ديالها، والسيرو كذلك ديالنا حتى هو يبرد. غادي دابا نسقيو البسبوسه ديالنا، غادي نتقبوها اول حاجه باش كيدخل ليها السيرو مزيان، نتقبوها كامله هكذا، كندورو عليها كلها. كنستافدو بهذا القدر. ودابا غناخدو السيرو ونسقيوها مزيان، يعني كتبغي تكون مسقيه مزيان. لان اصلا السميده كتشرب. كنكتفيو بهذا القدر، ومن بعد ما سقيناها هكذا بالسيرو كنخليوها كتبقى تشربو. الان غادي نضيفوا ليها الكريمه ديال الحامض ديالنا اللي سبق لي حضرتها معكم في الكيك ديال الحامض. والان غادي ناخذوها على نزوقوا بها السطح ديال الوجه ديالنا. هذا هو الشكل النهائي ديال البسبوسه ديالنا. كيفاش معايا من بعد ما زوقناها بالكريمه ديال الحامض، ضفنا ليها الفيرميسيل شوكولا بلون، وكذلك الجوانب ديالها زوقناها باللوز ايفيلي، وكتجي بصراحه لا في المنظر ولا في المذاق روعه. غادي نقطع لكم منها واحد الطرف باش تشوفوا كيفاش كتجي هشيشه ولذيذه. كيف شفتوا معايا كتجي على هذا الشكل هذا رائع، روعه وهشيشه بزاف وخفيفه. كتجي هكذا بنينه لا في المذاق ولا في الشكل، كتجي اشفنجيه وخفيفه بزاف لان كنسقيوها ديك السيرو كيدخل فيها مزيان وهو اللي كيهششها وكيزيد يلذذها اكثر. بسم الله. اول لايك من عند ام ريماس، صراحه بنينه بزاف، وكنتمنى هاد البسبوسه تكون نال الاعجاب ديالكم وتجربوها، فهي ناجحه 100% وكتجي لذيذه بزاف. ودائما كيف كنقول لكم ما تنساوش تدعمونا باللايك وتشاركوا معنا القناه، وكنتم مع قناه ام ريماس، والى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله.